السلام عليكم اخوان، حياكم الله. بأيام النظام السابق اكو شيخ قال خلنا نروح للدائره مال الامن، عنده شغله يم الضابط. قلت له يلا خلنا اوديك، وديته عندي سيارته وديته. دائرة كانت ما بيها استعلامات قبل، الدوائر مال استعلامات وين رايح وين راجع ويحاسبون وكذا، عادي يعني تطب عندك شغله تطب. المهم طبينا كل احنا جوا، هو الشيخ قاعد يم الضابط وانا ظليت بالممر اتمشى. قلت خلنا اورث لي جقاره، وين اورث جقاره؟ خاف يشوفني واحد ما يقبل. هنا تنوعت هاي لقيت لي زويه اخويا ولا هاي قريفه بيها دواليب مكسرة، طبيت بيها ختلت بيها على صفحة هيك ورا الباب وقعدت ورث الجقاره. تنوع شوف لي حبل يتلولح فوق وعصه مكسرة وصونده وصله مال صونده بين هاي غرفة مال تحقيق، هاي ايش مدريني بيها. قعدت ببسطها خويا ورديت البيب شوية مثل اللي سدنا خاف يشوفني واحد. قلت خلنا اكمل جقارتي خويا، ادخن بالجقاره وهذه، وفتحت الباب عليه وطب عليه واحد شواربه لهنا. قال هاولك اعترفت بعدك؟ قلت له انا قلت الشاقة وياي. قلت له لا بعدني. قال يعني ما تعترف؟ قلت له لا ما اعترف، شو تريد مثلا؟ وضحك. قال لك تضحك مكيف انت مو ولا غرام انت قاعد بالوسخ اما غرام انت؟ قلت له خويا انت تحكي صدق تشاقه وياي؟ خويا بعدني ما كملت سالفته والراشد على عيني، لما سطرت القاع رفعني بشلا. قلت وعلي طلعت هاي مو شغله صدق هاي. قلت ابوي اوقف صلي على محمد يا معود اعطيني مجال. قال والله اليوم الا اشلع جلدك عن عظمك، احكي لي بالعين وغاتي. قلت له عمي هسه انا راشد بشلا اكلت القاع هاي العين وغاتي؟ قال لي بعدك ما شايف شيء، احكي لي ايش عندك ويا الوليد هذا. صفنت قلت انا شنو ويا الشيخ؟ قلت ايش عندي؟ قال ايش عندك ها حاصره مو؟ ضحكت قلت له اخوي صلي على محمد هذا رجال شيخ. قال هذا شيخ ولا هو اجى يقول حاصرني بعد شنو متحرش بي انت؟ قلت له لا منع الوالدين. قلت له والحسين ضحك علي قال عندي شغله يم الضابط وجابني وياه لهنا، هو طب يم الضابط وانا جيت هنا. قال لك شنو طب يم الضابط؟ هو مشتكي عليك من البارحة. قلت من البارحة مشتكي عليه؟ والله ما قال لي. قال ايش عندك ما اسولف لنا مو تفتر عليه؟ قلت له عم والحسين لا افتر عليه شنو رجال شيخ اقول لك. قالوا لك شنو شيخ الوليد ها؟ قلت له عمي يا وليد بينك واحد مشتكي عليه وليد وكان بالتحقيق وجماعته اخذوه مصعدينه للقاضي باسطينه مش مصعدين للقاضي، وهذا الاخ اجى يسيتل من البارحة يدري بيه بالتحقيق، اجى لقاني قاعد بمكان انا. قلت له عمي الله وكيلك بس اعطيني مجال، هذا انا هذا الحكي كل ساعة كل راشد وتشلاق. قلت له ابويا والله رجال شيخ هذا، تمشينا إله خذني له، اخوي هو سحني من نامني اخذ خذني، فتح الباب لقى الشيخ قال هذا وياك؟ قال اي وياي هذا. قال انا تعال. قال اعذرني اخوي انا توهمت عليك، انا لبالي هذا البارحة نحقق وياه هنا يحققون وياه جايبينه وانا ما شايف الا ببالي هو اللي يحققون وياه. قالوا لي عم صديق كذي يعني عذر انك هسه شبعتنا طنكه العذر. قال يعني شنو مو راضي ولا هيك؟ مو راضي؟ قلت له لا عمي شو مو راضي، لا بالعكس بس انا اريد اقول لك اعذرني انا. قال علي من اعذرك؟ قلت له اعذرني اخوي خاف رجلك وجعتك من رفعتني بالشلالي خرا. صديق كذي لا حبيبي انت مالك شغل، انت واجبك انت اديت واجب وطني، بس اعذرني انا لا شغل ولا عمل التايه اللي جيت ويا الشيخ ورحت الدورة ادخن غادي جقاير بغرفه التحقيق، اعذرني حبيبي. قال لي وحبيبي هو صوتك انت المن طاب غرفة التحقيق. قلت له المهم انا بعد توهمت خويا واعذرني وانا خاف صار بخاطرك علي، يلا خويا في مال لا وانا الله ولا سيارتي.